فهمتيني؟ بنادم ما يقسيش على راسو على قبل شي حوايج، على قبل النظرة ديال الاخر، فهمتيني؟ ولينا تنعيشوا في واحد الزمان تاع ولينا تنديروا الحوايج على قبل واحد اخر. لا، ديما دير الحوايج على قبلك انت وعلى قبل الله سبحانه وتعالى. باغي تذبح بتقرب من الله، ماشي بتقرب من بنادم. راه بنادم في العيد الكبير راه مريض العزاوه، باش نقول لكم هاد القضية، مريض بنادم مهووس بدوك الكرون، جايبين 700 دوره، هذيك الدورة تاع تيشكا بحال غادي الورزازات، وخصو يكون كبير ويكون سرجي ويقول انا راه وحق الله. الدراري الا الوالد كنا تنعيشوا بهاد محبوب الملايين. هو بلاتي فين هو؟ وحق الله هذا هو باش تنعيدو. بلاتي، هذا هو حبيبنا حنايا. شي الناس الدراوش تنعيدو غير بهذا، والله اخا بهذا ولا بحال هذا هو اللي تيشري الوالد، تيلقاه بواحد 30,000 ريال ولا واحد، ولا تيلقاه بواحد 1000 درهم، تيبقى مسكين هو اللي تيبقى في السوق، ما تيبيع حد. والله الا دريويش شي هاد الخروف هذا، والله الا دريويش هو تيتعامل، تيشريه الوالد تيجيبو، والله الا هذا هو تيعيدو به الناس الدراوي. هذا عينا ما نعيدو به قسما بالله، وظريف وسبحان الله العظيم مرزاق. تتحلو تتلقى البطانة والسقيطه زوينه، تتلقى عامر. هذوك الاخرين، دوك البيضين الكبار اللي دايرين، تتلقاهم منفوخين هي بالخميره ومنفوخين هي بالملحه، فهمتي؟ الكذوب الكذوب، شاري بنادم على قبل الجيران. لا، تراك شاري اضحية باش تقرب من الله وتجي المناسك ديالك، السلام عليكم، فهمتي؟ mais العقلية المغربية راك عارف، خصني نشري باش نبان على واحد اخر. عارف هذا الشيء اللي كاين عشير ماشي، هذا هو احسن خروف. انا تنقول فهمتيني، هذا خونا هذا، فهمتيني، خونا لوين لوين دار المزيان لوين. هذا الشيء اللي كاين، وما تلوموش والديكم الدراري، بالرجوله انا نقولها لكم، زعما من هنا من هذا ال live هذا، بالرجوله تنهضر معكم دابا رجوله، ما تلومش امك وباك. كاينين اعياد ما عيدش قبل ما نبقى نستريمي في كيك ولا قبل ما نبدا ندخل الفلوس تاع انا والبركه. كاينين اعياد ما كناش تنعيدو فاش كنا صغار. علاش؟ حيت الوالدين مساكن مقهورين، ها الماء ها الضو، كاين اللي مسكين كاري، تكيسو عليهم، فهمتيني؟ تا انت شري الحيمات اخويا، عندك كزا، شري واحد 5 كيلو اللحم وجي وجي انت للزنان وشعل الفاخر وشوي بحال راه الخروف شي العيد الاضحى فيه يجيك الذبيحة واللحم تتبقى بعض المرات في الثلاجة حتى تتخناز. انا نهضر معاكم، الناس اللي تيشريو الخروف تيقردوا على جوج، النص تيعطيوه لشي واحد مسكين خصو، النص تيخليوه عليهم. باش نقول لكم هي العياقه الخاويه، هي سنة مؤكده، سنة ما عرفتش سنة مؤكدة ولا سنه، باش ما نقول لكمش حاجة تغلطكم، هي سنة، سنة من السنن، فهمتيني؟ ولكن وقيلا سنة مؤكدة، تكون سنة مؤكده، فهمتيني؟ mais الا ما عندكش شافك الله. هادشي اللي كاين العزاوه، بخير وعلى خير. 10 vitesse بالرجوله. اخويا احمد، جينا شي dédicace لانوار الصمله، خويا انوار الصمله dédicace.